السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم اخوتي بغيت نشارك معكم واحد شوية الحلبة اللي هي بسيطة وقليله. المهم قلت بغيت نشاركها مع اخوتي المشاهدين. عندنا هنا الطحين، انا درت فيه شوية الملحة وشوية السكر حيت سنيده ما عنديش، درت السكر ذوبته وراني خويته هنايا، واحد طويبه السكر غير شوية. وهاد العجين حيت غادي نديروه البرماش ما كنديروش فيه الخميره، ملي كنديرو المسمن الماكلة كنديرو واحد شوية الخميره باش كيجي مورق. دابا فاش نسكيوه ما كنديروش الخميره باش ملي كتسكي ما كيتعجنش. هذا ها عندنا هنايا الطحينه، عندنا هنا الماء باش نعجنوه، هو عندنا هاد الطحين باش نفرقوه وندوزو لهاد سميتو. عندنا هنايا الحلبة وعندنا هنايا الثومه، شي قطعته شي خليته قشورو وما خليتهاش صحيحه كتكون فيها شي حاجة ولا حليتها احسن. وعندي هنايا المعدنوس والقزبر، انا ربيطه احسن ولكن عندي مقطع في الثلاجة ما عندي ما ندير. ملي كتسقيه ما كيجيش لكم الورق زعما تربيطه احسن، كديريها بحال الكسكسو ربيطه. عندي هنا البصله وعندي هنا الدجاج، هنا غادي نولي معكم نديرو هاد الدجاج نحيدوه من الميكا. عندي هاد الشيء قليل الصراحة، غير انا وليداتي، هاد اصلا راه شي كياكلو في الدراري وشي ما كياكلوش. نديروه هنا في الكوكوط ان شاء الله ونصبو عاد نوليو نعجنو ان شاء الله معكم. دابا غادي نوريكم غير هكا حيت التليفون راه ما عنديش اللي باش نشدو، كنلبق بهذيك. ها هي خوتي كون زعما هادي عندي مزيانه، عادي الصغيرة هادي كاع تهرست كاع كطيح، اصلا شريتها محلولة راه قلتها لكم، ما كاينش شي معقول، راه بنادم باغي غير يبيع وصافي. المهم ها نتوما كون كانت زعما هادي بصراحة عندي راه كون كندير داكشي معكم مضبوط بصراحة، كنوريكم دابا وصافي. دابا نوريكم البرماش اللي هو زعما ضروري يكونوا هكايا الناس، يكون معنا شي زايد شنو الا درتيه هكذاك. دابا هذا غير بسيط بيني وبين وليداتي، ما كاين علاش نكلف عليه ولا، المهم قبلوا عليه وصافي. ودابا نشاركو معكم وكنت درتو واحد الخطرة واحتفظت بالتصاور غير هاد الايام اللي دازت، واحتفظت بالتصاور انا غادي نحطهم ان شاء الله مع هذا وتشوفوه. يلا تهلاو لي فراسكم. الزويته بلديه، ما عنديش كاع ليسيو، درتها البلدية صافي. درنا خوتي العطريه، درنا المليحه، درنا البزار والسكينجبير والخرقوم. انا بصراحة كيعجبني الكاروط زعفران الملون، كيعجبني بصراحة هو اللي كيعجبني. دابا ما عنديش، درت هذا. ايوا صافي خليكم معايا. وهاد الحلبة والثومه بلاتي ونديرها، الحلبة راها بلديه بلاتي ونديرهم هما تيتقلى شوية باش نبغي نسد وعاد نديرهم. دابا هنا غسلت هاد الحلبة غادي نديروها، هاد شوية خليته في التالي، درت شوية وخليت شوية ونديرو هاد الثومه ان شاء الله. نخليكم معايا. ندوزو دابا نعجنو هاد المسمن، نخليوه شوية يطلق، ايوا نرجعو نفرقوه ان شاء الله، وديك الساعة نوريكم شوية بشوية ان شاء الله. بعد ما عجناه نخليوه دابا يطلق شوية، نغطيوه بواحد الميكا، نديروه بالسلوفان ونخليوه على ما يطلق ونفرقوه عاوتاني. هو تشحر اخوتي هانتوما. هاد الضبابه ديال الفوار غادي نبنو بشوية ديال راس الحانوت. هاد راس الحانوت كنديروه هنا باش ما تخرجلوش الريحة، حيت الميكا كتحافظ على بالنسبة للقهوة، بالنسبة لاي حاجة اللي العطريه براسها. ملي كتكبي واحد القدر في هذا كتخلي شوية في الميكا، كتحافظ لهم على ديك النكهة ديالهم. دابا هذا درتيه شي حاجة محلولة هكايا ولا مقفولة زعما غادي تخرج له ديك البنه ما تبقاش فيه. دابا ميكا كتحافظ له. ندير واحد المعلقة ان شاء الله هنايا ما نكثروش. ايوا صافي نخليكم معايا نسد عليها ان شاء الله. راني الزريعه كيبان لكم خنشه ليا. راني دابا نحط الفيديو ان شاء الله ديال الزرع، راني درتو، راني طحنت ان شاء الله. دابا نحط الفيديو. المهم تقدروا هذه ديروها شوية د الماء وخليوها طيب، وخليكم معايا حتى نوليو المسمن. دابا خوتي طابت الوريقه ديالنا، جات خاثره، جات خاثره. واخا هاد الزعفران هذا في الصراحة هو ما كيجيبش اللون، واخا كتكون المرقه زوينة ما كيجيبهاش كما كتبغيها انت. داكشي علاش كنفضل الاخر الزعفران ديال الكاغط، داك الملون كيجي في الصراحة المرقه باينة، كتجي خاثره وباينه. المهم نخليكم معايا حتى نكمل المسمن ان شاء الله. ودابا نسكيه معاكم. هاد الجناية طلقات هكايا تبارك الله. هاد الكناهز زعما ماشي ليك، ولكن جات طلقات. وغنديرو الزيت ان شاء الله. كون نخليوها عاوتاني نقطعوها، نخليوها شوية عاوتاني تطلق هنايا، وعاد ندير عاد نفرقوها عاوتاني. حنايا حيت قطعناه نديرو لها هاد السلوفه شوية باش ما تيبسناش، تبقى رطبه. ايوا نرجعو معاكم دابا. هاد الفيديو خوتي كنديرو مقطع، ما كاينش اللي يقبط لي وما كاينش اللي يصورني. الوليدات اللي صورني واحد كي الاخر الصغير كيبقى غير كيقول انا كنوضوا ليا غير الصداع. المهم نتوما قبلوا عليا وراكم اللي كاين راكم عرفتوه. الله يجعل به هادشي يعجبكم وصافي. راه الصراحة راه واحد الماكلة اللي هي لذيذة والله القسم، ما كنعطيهاش حقها غير في التصوير، ما كنلقاش اللي يقبط ليا نيشان باش نجيب داكشي مضبوط. ولكن راه واحد النكهة ديال واحد الماكلة ما نقول لكمش والله العظيم الا تكتوكه هي التالية، تكتوكه كتجي رائعة ما عندي ما نقول بصراحة. واخا راسي كنشكر راسي، ولكن كنت ذوقوا غادي تقولوا لي علاش كتشكري. يلا خوتي بلاتي نرجعوا معاكم. نشعلو دابا على هاد الطاجين يسخن شوية. حنا درنا خوتي درنا شوية ديال الزيت في الطاجين، غير شوية، ما كنديرلوش الزيت بزاف، هانتوما كتشوفوا ما فيهش كاع باش يجي ناشف. وتا فاش كنفرق ما كنقويش الزيت باش ملي نسكيو مع المرقه ما غاديش يجي مزيت بزاف. المهم هانتوما ايوا خليكم معايا وقبلوا عليا حيت التصوير هو اللي كيدير هادشي. خوتي كيرجع حنا غير درنا زعما ديال سميتو ديال الحلبة، درناه غير بسيط ولكن جا زوين، اقسم بالله تا جا زوين. قسمت منها لولدي، لا تا جا زوين. خليته نفتوه سخون، الا برد ما غاديش يجي زوين التفتات، غادي نفتوه هكايا سخون. هانتوما تا جا زوين، ها ما فيه لا خميره لا والو، جا زوين. ها شفتو جا فن، فيه شوية الزرع، فيه درت شوية ديال الفرينة وشوية ديال فرينه ديال القمح، ماشي قمح فرينه، عرفتو فرينه. المهم درت خلطتها، خليكم. قطعناها خوتي، نديرو غير هاد شوية حيت انا والوليد باش نخليه هذا نخليه صحيح الا بقات. خليكم معايا انا والوليد. هادشي خليناه للراجل ولدي الصغير حيت الولد الاخر ما كيبغيش هادشي. ايوا وكنتمناو يعجبكم. والحلبه اللي هي ديال بصح مع الدجاج صحيح وداك الشيء كنديروها فاش كيكون شي حد كثير معانا ولا غادي تنكل. دابا هاد شوية انا والوليد غناكلو ونخليو منه. المهم حنايا درناها حتى شهيناها عادية، ما معها لوز ما معها تمر ما معها بيض ما معها حتى حاجة، الحلبة والثومه. وخاص هاد اليوم الحرارة اليوم مع هاد راس الحال بنادم غير الراس ديالو يبغي يتشق. ولكن اخوتي كنبدلو شوية المرقه. المرقه عرفتي عيينا بها، القليان صعيب، ايوا مشكله. المهم تهلاو ليا في راسكم، كنتمنى يعجبكم. ودابا نحط لكم الفيديوهات ديال الحلبة اللي هي كثيرة ملي كنكونوا درناها مع شي حد. كانوا عندي هنا الناس درتها وما صورتهاش معاكم. كنتمناكم تقبلوا عليا، وشكرا لكم جزيل الشكر.